بس يا قلبي خليني أنام. لا بابا عدل محمد الدلي. طيب خليني أنام شوية. لا جوم بدوم عدل هي جوم. ما تدوم بما كده ما تدوم يا قلبي. طيب أنا لو أدري وأنت دوم أدري. أنا بصلي هنا يلا. لا ليش؟ محمد الدلي. يلا طيب بوسيني أول شيء. يا قلبي. يلا قوميني أصلي. بابا دوم أودع. طيب بابا دوم أودع. يلا قوميني. أروح أتوضأ. ها طيب. أوه. بابا ها؟ دول بالعلى من طيب بسم الله الرحمن الرحيم. بابا أجل دمر أودي كده. طيب كويس ان انت ذكرتيني يا بنت. حاضر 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 ورجولي ولا يهمك. استني أغسل رجولي. أشهد أن لا إله إلا الله اللهم اجعلنا من الصالحين. يا قلبي أنا بصلي هنا. طيب يلا بوسي بابا. طيب يلا قفلي وراي. بابا لا أمدت لي وأنا هدلعنا أنا بنت ثلاث أنا عودت وهدلي بابا لا أمدت البلاد القديم لا لا من اللهيب.
تملوا أنت ممكن العمد ربا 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rab, adulah Baba wa Mama, udahlah madana, wadani min palin. لهم ولدت ماما وابا وحددا اللهم يا مريض الملود يا مريض الملود يا مريض الملود ابنتي لها عيلة اليمن اللهم واحد دبهم بعد ما دملهم واجمع ذنبهم ولبهم لما أدحيت ودلت اللهم من هذا من اليمن ومن نين بدوه أمدي وديحة أو دبليل بجعجة من لعنة ونعد تبليل عليه اللهم بلدها على بلاد أم الدمين اللهم حبل لمن ضحك على الفيديو ودعم من أجله يا رب. السلام عليكم. تمام يا بابا أبدا. حي يا بنتي. صليتي؟ حي يا بابا يا قلبي يا روحي. صليتي يا بابا؟ أيوة. الله يتقبل يا روحي. وأنت صليت؟ صليت الحمد لله. دعيت لي؟ ايوه اكيد دعيت لك يا قلبي. وأنت حضرت لي. يا روحي أنت يا عيوني يا قلبي. أين عدن؟ ايش؟ اللي بيت ولا مدد؟ أين عدن؟ في المسجد. حلو. تنجد اللي شعور حلو جدا. أحسن شيء أن الواحد يصلي في المسجد. تنجد يوم بابا مدد. حاضر يا عيوني يا روح البابا. اللهم احفظ اليمن وأهلها اللهم من أرادنا وبلادنا وديننا وأمتنا بسوء فاجعل كيده